خليه الحناين طلعوا، عم يشيلوا الطاولة. أنا خليني ضبطب معهم واطلع احط راسي ونام. الحرارة لسه. يلا أمي جاي. يلا يا رب. حبيبي عم يقولوا فيروس بالجو، قال هذا، قال لا يكون كورونا. بس من ايه ماما؟ هاي حلاوة، حلاوة البرج، يعني من برج خليفة، قصدي من برج ايفل، لأني حاطين نفس برج ايفل. هات ماما هات، شيل شيل هدول. يا ريتشو ما عم يسمع جوا المكتب. والله لازم تجيب test تبع كورونا وتأكد. أمي عم بيقولوا انه في فيروس منتشر بالجو بيشبه كورونا. عرفتي كيف؟ فقالوا لي يعني انا عن جد حرارتي ولا مرة طلعت 40 او 41، كثير عالية عم تطلع، والهد الجسم مو طبيعي، يعني عن جد مو طبيعي. ليش ما تحكي؟ للتأكيد والله مفكرة أجيب test وأحلل الكورونا. ماما بابا. ليش تجي البردية؟ لا شغال. ما بعرف إذا شغلتها أمونة، بتشغلها بالعادة هي. إيه يلا يا ماما اطلعوا فرشوا لي اسنانكم، اشربوا حبة مي، اشربوا مي وكلوا. يلا روحي يلا. هاتوا شو ضل على الطاولة؟ والله الخير إني أمسحها. ها بس أمسح الطاولة، ما في شي تاني. قولكم كورونا؟ والله ما بعرف.